أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. हाँ जी बेटा क्या हो रहा है? सिर में दर्द और पेट में दर्द हो रही है बहुत ज़्यादा या दरमियानी या बिल्कुल हल्की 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 दर्द हो रही है आपके पेट में और सर में जिस्म से तपश निकल रही है आपके सेक निकल रहा है कमर पे दर्द हो रही है आपके दिल घबरा रहा है आपका दिल की धड़कन तेज हुई है दिल घबरा रहा है गुस्सा आ रहा है आपको गुस्सा आ रहा है अच्छा दिल क्या कर रहा है दम कमाने को दिल कर रहा है या नहीं कर रहा नहीं कर रहा ना शैतान है ना ये दिल नहीं करता कि कुरान नहीं सुनने देते ये खबीस है तबीयत खराब कर देते हैं सुनो सुनो बस ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि अस्सलाल्लाहु अलैहि रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियना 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو حاضر أعوذ بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو حاضر أعوذ بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو حاضر أعوذ بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو حاضر. اللهم اهدنا بما صرف الناس واشف الشام لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون
أعوذ بكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وقرأ وزرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يرج فيها ومن شر ما يرج فيها ومن شر ما يرج فيها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار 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 ومن شر رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنظر وملك التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتك أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الساكن فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء بسم الله يرضيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس وغير حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين الله يشفيك. हाँ जी बेटा आप बताओ अब ठीक है, अब नहीं सर में दर्द हो रहा?